مالك تعيل لي؟ شكلك مو مبسوط ولا منطرب. والله جني ضيقة يا حسن، ولو طولت هنا احتمال ابكي. افا لا ما هتبكي، وانا ليش جايبك هنا؟ كله عشان تنبسط وتغير جو. لا ودافع قيمة تذاكر حق هذا الحفلة، ولا مو اي حفلة الا حفلة خاصة. تقول ليش تبكي عسكين؟ حفلة خاصة وما في ولا حد الا احنا بس هنا. ياوة ياوة، ما انا اقول لك حفلة خاصة يعني انا مشتري جميع التذاكر. انبسط يا اخي، احنا محتفلين لا تعكرها. طيب محتفلين خلي غير مغنية يطلعني من هذا الجو الحزين اللي احنا فيه. ادي انا بغني. منو بيغني؟ انا بسمعك الطرب طبعا، مع احترامي لمزعل فرحان والجمهور كبير وانا واحد منهم، بس يا اخي انا كسمعك ذا حماق. هيا سمعنا. يا حق لك يا قعاصم ظهري تتفدر، ما بلتك والمين محامض ومحالي، حالي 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 حالي، رصة كم كبير هذا وامي دنقر، وجلده كم اسود بلونه محاني، حاني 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 حاني. غريبة ساكت وفمك ما يتحرك. وما تبغى اسوي؟ لا بس متعود عليك ما بقول لك تمشق وتاكل. عسى انا اكل من جيبك ولا كيف؟ اوف عبلة قال لك عصب، ولا امزح امزح. ايه علي غير السالفة، دحين انا ما خرجتنا من ام حفلة حق ام زعل فرحان، وانا زي ما قلت لك اول حاجز حفلة خاصة لنا كلنا، التذاكر كلها من جيب، دحين من وش يعوضني بها؟ خلك من المتذاكر دحين واعتبرها صدقة، احنا خرجنا عشان نغير جو شوية، احب الهدوء يا اخي بدون ازعاج. بدون ازعاج وبدون ثياب. الا كذا فن يا حسن، الجو صح انه رطوبة عشان لا نوسخ ثياب، صح الجو لك عليه بس كذا اريح. ايوه اخباركم، كيف الاحتفال معاكم؟ فين رحتم؟ ما سويتم؟ تكلمني انا؟ مو صح انه منك باسل واحد عن مجموعة، بس اقصد اللي يتفرجونا ذحينا وقاعدون سداحة واللي متكي واللي بلطح واللي ياوة. بالله بالله اسألهم ليش هم كذا حلوين بزيادة؟ واو حسن واضح معد معانا ولا خبر. هيا هيا قوم روح بيه، خلاص خلصنا احتفالنا وانطربنا، نشوفكم في مقطع جديد. شكرا لدعمكم على المقاطع الأخيرة، لو هو حتى تعليق واحد وإعجاب واحد فن الحمد لله. يلا سيدي فمان الله. الربع هذا فاغر فيا، قوم شغل بسيارة كوبا نسري. يا أخي ما شاء الله أنت هرجك فيه هرج. قوم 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 حذية قوم.